لو كان نحسب شحال من نوع شربة كاين في بلادي الجزائر ما راحش نكملهم من قوة التنوع، وكل وحدة بنينة على الأخرى. واليوم راح نشارككم شربة مقطفة المعروفة في العاصمة وضواحيها، بنينة ما تتشبعش. حبطوا لي هذيك القديرة اللي راكم مطلعينها الفوق وجوزوا نشوفوا الوصفة. نحط فيها شوية زيت واكيد سمن مدينة اللي الماكلة بلا بها ما تجي بنينه. نفكركم بالتخفيضات اللي كاين حاليا، profitez راه جاي رمضان والفرح ان شاء الله. حطيت مراسن تاع الغنمي اللي كنت قطعت غير صغير، زدت بصله كبيرة مسكرفجه، عرف كرافس وغصان تاع القزبر اللي كنت قطعتهم صغير. راح نتبل بالملح العكري، فلفل كحل، القزبر وشوية قرفه. زدت طرف سر بنة المرقه الحمراء، قليت مليح مليح، زدت طوماطيش اللي كنت رابيتها، الحميصه المشمخه، حبيبه قرعه وبطاطا اللي مقطعه صغير. نخليه يتقلى مليح مليح، النار تكون قليله وطياب البنين يحب القانه. مرقت بالماء سخون وخليته يكمل يطيب. في الاخير حطيت المقطفه، والمقطفه ما راهيش كي ال vermicelle، راهي مخدومة في الدار وغير بالسميد. حطوا غير شوية لخاطرش راهي زاكية. حشيش مقطفه وشوية نعناع، كسره سخونة، ريحة رمضان تاع زمان كانت حاضرة. ما نحكي لكمش على البنة، قولوا لي لما زلتوا ديروها. الى وصفة اخرى، سلام.